السلام عليكم خوتي، كيدايرين؟ بخير؟ هانيه، كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا على خير. اليوم جبت لكم فيديو جديد على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا، اللي هو كرونه مع شوية ديال ال gris مغلوق. هو راه غادي يبان لكم بحال الكحل هنا، ولكن هو راه gris مغلوق، غادي شوية الكحل ولكن هو راه gris مغلوق من الفصيله ديال ال gris. بالنسبة للون ديال الارضية هو البيج مع الكرونه مع شوية ديال الكحل ومع شوية ديال ال gris مغلوق. بالنسبة للمخاد درنا فيهم gris مغلوق، ما درناش الكحل، درنا gris مغلوق. نص ديال المخدة هو gris مغلوق والنص الاخر من المزوق، واحد اللسان الوسط في الكرونه على هذا الشكل هذا كيف ما كيبان في الفيديو. وبالنسبة للطلامت العبار ديالهم كيف ديما اللي هو 4 طلامت، كل وحده فيها 2 مترو و12 مخده. بالنسبة للعبار ديال الطلامت هو 2 مترو كل وحده، هما راه 4 طلامت كل وحده فيها 2 مترو. بالنسبة للعرض 70 في الطلامت، وبالنسبة للعلو ديال الطلامت هو 50، يعني كيجيو دوك الطلوقان اللي تيكونوا بلا عود اللي تيكونوا منهم الارض. وبالنسبة للمخاد العبار ديالهم هو 60 على 70 standard، يعني كل 2 مترو كتهز 3 على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. بالنسبة للثمن ديالهم هو 16000 ريال، ثمن 16000 ريال، توصيل لجميع المدن. اللي بغى يتواصل معنا يدخل لصندوق الوصف تحت الفيديو، راه غادي يلقى النمرة ديالنا وغادي يلقى المعلومات ديالنا كاملة تمايا. اللي بغى يتواصل معنا يدخل لصندوق الوصف، غادي يلقى النمرة ديالنا، يتواصل معنا، يصيفط لنا العنوان، السمية ديالو، النمرة ديالو، وحنا ما علينا نصيفطوا ليه السلعة طالبه بالدار. بالنسبة للخلاص راه ما كيكون حتى توصلك السلعة للدار، حتى تيجيبها لك ال livreur للدار، تيصوني عليك، تعطيك السلعة، تتقلبها، تتخلصوا، هذا ما كان. والثمن ديالها هو 16000 ريال. وبالنسبة للتوصيل راه لجميع المدن. بالنسبة للناس اللي كاينين في مراكش اللي هما اللي حنا اصلا فيها اللي هي نفس المدينة، راه تيكون التوصيل مورا ما تتكوموندي بين ساعة ساعتين. وبالنسبة للناس اللي كاينين في مدن اخرين تيكون التوصيل ما بين 24 ساعة حتى 48 ساعة. واللي عجبو هاد الثوب هذا ولكن ما عندوش، عجباتو الخياطة، عجبو الثوب، عجبو الديكور، ولكن ما عندوش نفس العبار اللي في هاد الدار هادي، يعني هادي فيها 4 طلام، هاد الدار فيها 4 طلام ديال 2 متر و 12 مخده مثلا، هو عنده العبار كبار من هذا ولا صغار من هذا. عندك مثلا 4 متر في 6 متر في 3 متر، يعني عبار كبير، نصاوبوه لك. ما عليك تواصل معنا في الواتساب وتصيفط لنا العبار ديالك ونصاوبوه لك ويوصلك حتى المحل ديالك، هذا ما كان. واللي بغى يشوف شكيلات اخرين يدخل القناة ديالنا، يسكريني اللي بغيت، يسكريني بالتليفون ويصيفطوا لنا في الواتساب. وبالنسبة للناس اللي بغاو يشوفوا شكيلات اخرين اكثر من هادشي اللي في القناة، يدخل صندوق الوصف، راه غادي يلقى واحد الرابط تما ديال الصفحة ديالنا في الفيسبوك، راه غادي تلقاو رابط الصفحة في الفيسبوك، غادي تكليكيو عليه غادي تديكم direct للصفحه ديالنا في الفيسبوك، وغادي تلقاو بزاف ديال الشكيلات تمايا. وكيف العادة سكريني وصيفط لينا في الواتساب، حنا ما علينا نصيفطوا لك المسائل ديالك حتى لباب الدار. وهذا ما كان اخوتي، وشكرا لكم للدعم ديالكم، ونتمنى تبارطاجيو هذه القناة مع الاصدقاء ديالكم والعائلات ديالكم باش نزيدوا نستمروا معكم ان شاء الله في الجديد. وشكرا. وتنعاود نكرر، هاد التفريشه فيها 4 طلام ديال 2 مترو و12 مخده ب 16000 ريال. النمرة ديالنا تلقاوها في صندوق الوصف. هذا ما كان اخوتي، والسلام عليكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.